Alors, نحاولوا احنا مازال مستمرين في لي سيري دي زيكزيرسيس بور لا لوجيك. نشوفوا هاد ليكزيرسيس نيميرو 3 شنو اون question numéro 1 montre que moins x carré plus x moins 1 inférieur à 0 نقطرتها هنا دونك montrer que moins x carré هاد الموان مهمه بزاف moins x carré plus x moins 1 inférieur à 0 بون حنا دابا شنو غناخدو pour montrer que هاد لي بولينوم inférieur à 0 خصنا اول حاجه نحسبوا دلتا ونكالكيلي دلتا شحال كيساوي دلتا شنو هي موان 1 عندنا هنا الا خديناهم بهذه الطريقه ونحاولنا نبينوهم اكثر عندنا هاد العدد اللي توجور هنا حيت شاك بولينوم اولا لي بولينوم كاملين اكريغ سو فورم ديال ax au carré plus b2x plus c alors a est égal à combien moins 1 b 1 و c اللي هي موان 1 دونك هذا العدد اللي هنا هو a اللي قدام x هو b وهذا العدد اللي كيبقى لنا وحده اللي هو كان هو بالنسبه لينا c بون حنا اون سيكو دلتا الخاصيه ديالها اللي هي b او كاري كتدكير موان 4 ا سي سي بيان الوغ دلتا شنو غتولي لنا تولي لنا 1 على بويسونس دو 2 موان 4 فوا موان 1 fois aussi moins 1. C'est bien. Bon, delta est égal à combien 1 moins 4. Car moins plus, donc il reste à moins là. Alors delta est égal à moins 3. C'est bien. Donc, ou là, pour tous les polynômes qui écrivent sous forme de ax carré plus b de x plus c, c'est delta inférieur à 0 donc le signe ديال هذا البولينوم كامله شنو هو لو سين دو ا يعني اشاره هذه الحدوديه كامله هي اشاره العدد ا الا جينا ليكزيرسيس ديالنا او بيان الكيستيو ديالنا شنو ا عندنا كتمثل هي موان 1 دونك موان 1 ça veut dire que le signe ديالها نيجاتيف اذا دونك مباشره دونك moins x carré plus x moins 1 inférieur à 0 car delta inférieur à 0. بون اذا وهكذا نكونوا جاوبنا بالنسبه لنا السؤال رقم 1 وننتقلوا للسؤال نيميرو 2 صحوا فين خدموا السؤال ديالنا سي بيان. Question numéro 2, la proposition P, la proposition ou bien l'assertion P, quel que soit Y appartient à R, il existe, donc, sont des quantificateurs. Quel que soit Y appartient à R, il existe que X appartient à R, moins X carré plus X moins 1 supérieur ou égal à Y. Alors, on choisit السؤال شنو عندنا petit a بالنسبة للسؤال جوج a déterminer la négation de P ça veut dire يعني عطينا نفي هاد لا بروبوزيسيون هادي P اذا حنا دابا عندنا بروبوزيسيون P ديالنا وغنديرو لا نيغاسيون ديالها نعاود نكتبها هنا P اللي هي هادي كيلكو سوا X pardon Y appartient à R il existe que X appartient à R aussi tel comme هذا tel comme عندنا moins x carré plus x moins 1 supérieur ou égal à y. C'est bien. Alors, la négation ديالها هي P كنكتبو بحال هكا ou bien نكتبو P comme ça ou bien نكتبو non P. C'est bien. هادو كامل ce sont des symboles اللي كيعبروا على واش على النفي ou bien la négation. Bon, إذا la négation de quelque soit il existe que Y appartient à R, quel que soit X appartient à R, tel que moins X carré plus X moins 1 inférieur strictement à Y. يعني la négation ديال supérieur ou égal هي inférieur strictement la négation ديال il existe هي quel que soit la négation ديال quel que soit هي il existe. سي بيان بون ودابا حنا جاوبنا على واش جاوبنا على السؤال ديالنا اللي هو لا نيغاسيون بور
كيستيون بتيت ا سي بيان. ناخذ دابا السؤال بي شنو طالب منا ديدوير كو بي اي فورس، يعني استنتج باللي ديك البروبوزيسيون بي راها بروبوزيسيون فورس ني با فغي. بون اذا حنا غنشوفو دابا لا نيغاسيون، حيت كنعرفو الا كانت بي بروبوزيسيون بي فغي راه لا نيغاسيون ديال فغي شنو هي فورس، والعكس صحيح. الا كانت هادي فغي دونك هادي شنو غتكون فورس، يعني ديما العكس ديالهم بارابور لا نيغاسيون بروبوزيسيون لا نيغاسيون ديالها. سي بيان. اذا حنا نشوفو نديرو لا فالور دو فيريتي ديال من ديال لا نيغاسيون او بيان نون بي، وغنستنتجو باللي هادي فورس. سي بون. دونك حنا عندنا بي شنو هي بي باغ، بي باغ اللي هي لا نيغاسيون. دونك كيل كو سوا y appartient il existe que y appartient à r quel que soit moins x carré plus y. حنا on sait قبل شنو on sait quoi، on sait que na moins x carré plus x moins 1 inférieur à 0. هذه عرفناها سبقنا، عرفناها جاوبنا عليها في السؤال رقم 1. سي بيان. هنا قال لك il existe que y appartient à r، il existe que y appartient à r. سي بيان. شنو كتعني ملي كنقول il existe que y appartient à r؟ ça veut dire quoi؟ ça veut dire peut-être y يكون 1، peut-être يكون 2، peut-être يكون 3، peut-être يكون 4، او peut-être يكون اوسي شحال 0، حيت هو عدد. ممكن يكون واحد العدد منين من r ممكن يكون 0. سي بيان. دونك بوتيتر يكون 0. سي بيان. اذا الا كانت هذه حنا اون سي توجور، اون سي بارابور كيسيون نيميرو 1 عندنا بي موان اكس كار بلس اكس موان 1 انفيريور ا 0. هنا y il existe que y appartient à r، يعني بوتيتر هاد y يكون 0. اذا شنو غنستنتج اون ديدوير كو موان اكس كاري بلس اكس موان 1 انفيريور ا 0، وحنا عندنا y كيساوي 0 دونك انفيريور ستريكتومون y. الوغ هاد بي هادي اللي هي لا نيغاسيون ديال لا بروبوزيسيون كي دايره فغي، هادي فغي ممكن، حيت هذا صغر من 0 وهذا ممكن يكون كيساوي 0. دونك وكني شكون اللي خلاتو بوتيتر هو il existe كو كان كيلكو سوا نو. دونك الا كانت لا نيغاسيون فغي الوغ دونك هاد بي هادي مالها فوس. علاش؟ حيت لا نيغاسيون ديالها فغي، وملي كيكون ديما كندير العكس. الا كانت لا نيغاسيون فغي دونك لا بروبوزيسيون شنو كتكون فوس، لا نيغاسيون فوس لا بروبوزيسيون كتكون فغي. سي بيان. وهكا نكون جاوبنا على exercice numéro 3 وننتقلوا لexercice numéro 4 et ainsi de suite.